بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم. منى جنزاري، رئيسة جمعية الخير للتنمية والتواصل. قمنا كعادتنا كل سنة بتوزيع قفة لبعض الأسر المعوزة بمقاطعة سيدي بليوط، وكنتقدم الشكر الجزيل للدكتورة نبيلة ومؤسسة جود، ورمضان مبارك سعيد. السلام عليكم، معكم خديجة حكيم، رئيسة جمعية زهرة الأمل للتنمية المستدامة. أولا عواشركم مبروكة ورمضان مبارك. حنا الآن في صدد واحد الإعانة اللي كنتوصلوا بها من جمعية جسور والأستاذة نبيلة وجمعية ومؤسسة جود للتنمية. كنشكرهم جدا جدا لأن عطونا الإعانة في هذا رمضان للناس بالنسبة للجائحة وبالنسبة لشهر رمضان. كالعادة أي شهر رمضان كيجيو كيعطيو الإعانة، والآن ملي تصابت هذه الجائحة عطاو الناس كمية مضاعفة بالنسبة للجائحة، وكنشكرهم جدا جدا لأنهم دائما في التواصل مع الناس اللي محتاجين والناس اللي هشاشة، وكنشكرهم جدا وعواشركم مبروكه. العواشر حنايا من المستفيدات ديال المقال، كنشكروا المؤسسات جود وبارك عواشركم، والله يجازيكم بالخير والله يكثر خيركم. انايا مؤطره في مؤسسة ديال النجد الخير، وعندي 60 مستفيدة في الاعمال اليدوية ككل، والله يجازيهم بخير. انا خديجة الشياع، ارملة من الارامل. حنا كنشكروا مؤسسات جود، ياك حنا كنشكروا مؤسسات جود ولها جزيل الشكر على هذه الاعانة اللي عطاتنا في هذا الشهر الكريم، وكنشكروا الاخت والسيدة نبيلة الرميلي واللي كنستافدوا معاها شهريا. الاعانة اللي كتعطينا حنا ديال الارامل تقريبا شي 100 مراة اللي كتعطيها الاعانة كل شهر، وكنتقدموا لهم جزيل الشكر في هذا الشهر ديال رمضان. وحنا واخا نعبروا ثاني يوم ما نقدروش نعبروا لهم على الشكر ديالنا وعلى الامتنان ديالنا، لانهم معاونينا على الزمان ومعاونينا على وليداتنا الايتام، وقد ما شكرناهم ما غنوفيهمش حقهم. وعلى مؤسسة جود مرة اخرى، وكنتمناو لهم الاستمرارية في هذا العمل الخيري، ولكم جزيل الشكر كاملين، ورمضان مبارك سعيد، والله يحيد علينا هذا الوباء. كعواشركم دخل عليكم ان شاء الله رمضان بالصحة والعافية. كنشكروا جمعية جود على هذه البادرة اللي ساعدونا بها. انا كمؤطره ديال الحلويات والطبخ كنشكر جمعية جود على هذه البادرة الجميلة اللي تفكرونا بها واللي دائما ما كينساوناش في اي مناسبة، وكنتمنى يدخل عليهم رمضان بالصحة والعافية ويرفع علينا ان شاء الله هذا البلاء وهذا الوباء يندثر ونرجعوا لحياتنا السابقة. وشكرا. من جمعية جود، والحمد لله والشكر لله انها جات عندنا للدرب وفرحاتنا وعاوناتنا في هاد الظروف اللي حنا كنمروا منها، وكنجزيل الشكر للجمعية كلها، الناس اللي كنعرفوا الناس اللي ما كنعرفوش. وان هاد الفرحة ما نكذبش عليك، بهاد الفرحة اللي فرحانة انايا بان السيدة ما تخلاتش علينا في واحد الظروف اللي حنا محتاجين ليها. وعلى انا كنوب على جميع السكان ديال درب الطاليان اللي استافدوا، وكنطلب الله سبحانه وتعالى باش هاد الجمعية تزيد في الكرم ديالها والجود ديالها معنا. وشكرا بزاف لهاد الناس. الحمد لله في العواشر في اي حاجة ما تتنساناش. حنايا تقريبا شي 100 امراة ارملة، ولا يخلف عليها ولا يكثر خيرها. حنا جينا دابا باش نستافدوا من هاد الجمعية ديال جود للتنمية، والله يسهل عليها. هادشي اللي غنقول لها، الله يخلف عليها والله يكثر خيرها والله يسهل عليها. مؤطره في مقر عندي ازيد من 60 دريه، مقر لتعليم الخياطة والفصاله، وكنشكر مؤسسة جود وسعدت بها ساكنة درب الطاليان. وكنشكر على الخصوص الدكتورة نبيلة الرميلي جزيل الشكر على هذه المبادرة اللي قامت بها وسعدت بها ساكنة درب الطاليان كاملين. كلشي مشى فرحان وناشط وما كانوش متوقعين هذا الشيء كاع، كانوا كياخذوا ولكن بهذه الكمية وبهذه الوفرة الناس مشاو فرحانين وناشطين. وكنشكركم جزيل الشكر جزيل الشكر، ورمضان مبارك سعيد ان شاء الله. الله يسهل عليكم كما فرحتوا هاد الناس، الله يجيب اللي يفرحكم. امين يا رب العالمين، ويجعل عليكم من الحسنات. امين. والطبيبه حتى هي الله يعاونها والله يسهل عليها. امين. كنعرفها سنين هذه، كما كنعرفها في الاول باقا هي في صباغتها. ما تبدلاتش. وهذيك هي احسن حاجة. كما كتفرح الواحد ربي تيفرحك، ما تعرفيها ما تعرفهاش بعدا منين تجيك. الحمد لله. الله يعاونكم، الله يسهل عليكم، والله ينجيكم من شر الخلق. وهذيك السيدة حتى هي الله يحفظها. آمين. والله يخفف علينا هاد البلا. آمين. والله ينصر سيدنا. امين.